السلام عليكم جميعا في سلسلة دروس لشرح صناديق أدوات الأرك تول بوكس، والشرح راح يكون من خلال موقع GIS فور ويب بطريقة بسيطة وسهلة جدا. تابع هذا الفيديو حتى النهاية لفهم شرح أدوات السيرفر الخادم. إذا في عنا في هذا الفيديو راح يتم شرح صندوق أدوات السيرفر اللي هو الخادم ومجموعات الأدوات بداخله، كذلك جميع الأدوات الموجودة عندنا هون داخل جميع مجموعات الأدوات. طبعا موجود عندنا جدول اكسل موجود فيه جميع ادوات السيرفر بالاضافة لمجموعة الادوات. طبعا عندنا اسم الاداة باللون الاحمر ومسار الاداة موجود عندنا هون مجموعة الادوات، وهون صندوق الادوات. موجود عندنا 22 اداة في صندوق ادوات السيرفر الخادم، كذلك الشرح وصف لكل أداة. وأي شخص يرغب بالحصول على هذا جدول الإكسل بتعليق على هذا الفيديو راح يتم إرسال رابط فيه طريقة التنزيل. طبعا يفضل مشاهدة هذا الفيديو لأي شخص مستواه في برامج الArcGIS فوق الأساسي لتسهيل الفهم. نرجع على أرك ماب ونقوم بفتح أي متصفح ونقوم بالدخول على موقع gisforweb.com. طبعا هذا الموقع مهم جدا لكل مهتم في نظم المعلومات الجغرافية الGIS. موجود عندنا قسم فيه دورات مجانية مستوى مبتدئ ومتوسط ومتقدم في برامج الارك جي اس. كذلك عندنا طرق تنزيل برامج تدعم الجي اي اس اللي هي الارك جي اس والاوتوكاد والكيو جي اس والجلوبال مابر والسيفل 3 دي. ايضا موجود عندنا قسم خاص في الارك تول بوكس فيه شرح لجميع الصناديق والمجموعات وجميع الادوات. كذلك في عندنا قسم خاص في المقالات اللي بتهم نظم المعلومات الجغرافية، وكذلك قسم في المعلومات الجغرافية. طبعا هذا الموقع قام بترجمة كلمات من اللغة الإنجليزية إلى العربية، لذلك قبل ما ندخل في الشرح جميع الأدوات يفضل قراءة ملاحظات مهمة. طبعا قبل الشرح في عنا تم ترجمة كلمات من الإنجليزي إلى العربي، لذلك يفضل قراءة ملاحظات مهمة لفهم الكلمات عند تحويلها من اللغة الإنجليزية للغة العربية من خلال مقال موجود عندنا في هذا الموقع. بنروح على أداة البحث وبنكتب مقدمة المرحلة الثانية، بيظهر عندنا عدة خيارات. بنروح على الخيار الأول المقال الأول، نضغط عليه بنقلنا على هذا المقال. في بداخله مجموعة من الملاحظات يجب قراءتهم قبل فهم شرح ووصف جميع الأدوات وصندوق الأدوات. بننزل الأسفل قليلا، في عندنا موجود منطقة الملاحظات، في عندنا كلمة معالم أو ميزات الفيتشرز. المعلم أو الميزة تعني الظواهر الجغرافية، يعني وين ما أشوف كلمة فيتشرز، يعني وين ما أشوف كلمة معلم أو ميزات أو ظواهر جغرافية مقصود فيها الفيتشرز. يعني مثلا أنا عندي طبقة طرق فيها 20 طريق، كل طريق يعتبر فيتشر. وكلمة فئة الميزة فيتشر كلاس مقصود فيها الطبقة داخل قاعدة البيانات، والطبقة أيضا تتكون من مجموعة من المعالم والميزات الفيتشرز. كذلك الطبقة داخل قاعدة البيانات بتكون باسم فيتشر كلاس، أما لما تكون الطبقة لوحدها بتكون شيب فايل. وكلمة سمة أو سمات وين ما بنشوفها بكون مقصود فيها جدول البيانات الاتريبيوت تيبل الخاص بالمعالم والميزات الجغرافية. كلمة النقطية أو البيانات النقطية مقصود فيها الراستر داتا، والبيانات المتجهة الفيكتور داتا، وأيضا أي نوع من البيانات بيتم إضافتهم داخل التيبل اوف كونتنت بتسموا طبقة أو لاير. إذا هذه ملاحظات مهمة جدا قراءتها قبل الشرح. ننتقل إلى شرح صندوق أدوات الخادم أو السيرفر. بضغط عليه رايت كليك وبنزل على بروبرتيز علشان أقوم بنسخ الاسم كوبي. بعدها من خلال موقع GIS4W بنقوم بلصق اسم الصندوق الأدوات السيرفر تولز صندوق أدوات الخادم. موجود عندنا شرح بالإنجليزي وبالعربي. بدخل على الشرح باللغة العربية على هذا المقال، بنزل الأسفل قليلا. في عندنا نظرة عامة عن صندوق أدوات الخادم. طبعا بيحتوي هذا الصندوق على أدوات لإدارة خريطة الارك جي اس سيرفر وذاكرة التخزين المؤقت. كذلك في عندنا أدوات بتكون بتبسيط استخراج البيانات من خلال الخوادم أو السيرفرات وتسهيل الطباعة من تطبيق الويب. كذلك في عندنا مجموعة الأدوات. كم من مجموعة أدوات؟ في عندنا 1 2 3 4 مجموعات أدوات.
أول مجموعة أدوات خاصة بالتخزين المؤقت، المجموعة الثانية بتخص في طرق استخراج البيانات، والمجموعة الثالثة بتكون خاصة في الطباعة، وآخر مجموعة خاصة بالببلش اللي هي النشر، اللي هي بتوفر أدوات بتقوم على النشر وأدوات لتنظيم. أنا هيك فهمت شو المقصود بصندوق أدوات السيرفر ومجموعات الأدوات اللي بداخله. ننتقل إلى شرح جميع الأدوات. كيف أنا بدي أقوم بالاستعلام أو فهم وصف أي أداة قبل ما أقوم باستخدامها داخل صندوق أدوات السيرفر. مثلا لو رحت على أول مجموعة بيانات ونختار أي أداة موجودة عندنا، مثلا إنشاء ماب سيرفر، بقوم بتحديد اسم الأداة، نعمل كنترول سي يعني نسخ، وعلى موقع جي اس فور وي بنقوم بلصق هاي الأداة، نضغط على انتر بيظهر عندنا أكثر من خيار، لكن أنا بختار الخيار المطلوب اللي هو أول خيار أو أول بقال. طبعا موجودة هاي الأداة مع أكثر من أداة، فبقوم بالدخول على هذا المقال، ومن خلال قسم التنقل السريع بختار الأداة المطلوبة. أي في عنا أول أداة اللي بتكون بتحويل خريطة الخادم، وتاني أداة اللي هي بتكون بإنشاء ماب سيرفر اللي هي المطلوبة، بضغط عليها بنقل لي مباشرة على وصف هذه الأداة. طبعا عنا صورة الأداة، في عنا 13 مدخل، لو رحنا على الأداة في عنا 1 2 3، لو بنعدهم بيطلعوا 13 مدخل، وأي مدخل أو معامل بضغط عليه بعطيني نص باللغة الإنجليزية، كذلك وصف الأداة بيكون باللغة الإنجليزية تمت ترجمته باللغة العربية لتسهيل الفهم. إذا وصف هاي الأداة، طبعا أنا بكون بقراءة وصف هاي الأداة. كذلك أي مدخل مش عارف شو المقصود فيه بقوم بقراءته، يعني مثلا لو رحنا على الأداة أو صورة الأداة في عندنا مثلا رقم 8، شو المقصود في هذا المدخل رقم 8، بروح على رقم 8 وبقرأ شو المقصود بهذا المعامل أو هذا المدخل، وهيك أنا فهمت كيف أستخدم جميع مدخلات الأداة. وأي استفسار أو أي مشكلة بتواجهوها في هاي الأداة أو في هذا المقال أو أي مقال موجود في هذا الموقع، في عندك بكون عندنا قسم التعليقات في أسفل أي مقال، بروح على تعليقات وبكتب أي تعليق أو أي استفسار أو أي مشكلة بواجهها، بضغط على كلمة نشر. أيضا أعزائي المشاهدين والمتابعين، أي شخص بده وصف أو استعلام أي أداة موجودة في الأرك تول بوكس مش بس في صندوق أدوات السيرفر، بيقدر يستعلم عنها من خلال موقع جي اس فور وي. لو رحنا على أداة أو عفوا لو رحنا على صندوق أدوات الإيديتنج تولز، مثلا بدي أنا أقوم بفهم شو المقصود بالأداة الإيريز بوينت، بقوم بتضليلها أو بتحديد اسم الأداة أو كتابة الأداة مباشرة على أيقونة البحث في هذا الموقع، وبضغط على انتر بظهر عندي أكثر من خيار. طبعا في عنا هاي الأداة موجود شرحها مع أكثر من أداة أو مع أداة ثانية اللي هي الكثافة ومحو النقطة. بدخل على المقال، كذلك من خلال قسم التنقل السريع بختار الأداة المطلوبة هي إيريز بوينت، بقوم بقراءة المدخلات أو وصف الأداة، أيضا مسار الوصول للأداة. هيك أنا بكون فهمت وصف الأداة وفهمت طريقة استخدام هاي الأداة. كذلك بكون أنا فاهم شو المقصود بجميع المدخلات لأي أداة داخل الأرك تول بوكس. وأي استفسار طبعا بنزل على قسم التعليقات وبكتب يعني شو المقصود بهذا أو كيف أستخدم هذا المدخل، وراح يتم الرد على أي استفسار راح يتم كتابته. وأتمنى من الجميع أنه استفاد، وشكرا على المتابعة، والسلام عليكم.